السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه سارتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو بالصلاه والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا واحد الكيكه. بقاو معايا شوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. عندي هنايا 3 ديال البيضات، 2 مغارف ديال جبن كريمي بحال الشكل ديال فيلادلفيا، نص كاس ديال الزيت ما يعادل 75 مليلتر، وعندي كاس ديال السكر ما يعادل 120 غرام، 2 تفاحات محكوكين، التفاح احسن يكون تفاح خضر، قبيصه ديال الملح، مغروفه ديال لافاني، مغروفه ديال القرفه، وواحد بوشور د واحد الليمونه، وعندي 2 كيسان ونص ديال الطحين، والخميره عندي 12 ديال غرام. الطحين اللي عندي المهم بالنسبه للطحين هي وما رفدت. عندي هنا 2 كيسان ونص. المهم ديك الساعه نشوفوا شحال غادي يدخل لنا ديال الطحين، 250 غرام. وعندي هنايا مكسرات، كاس كبير ديال المكسرات، 50 غرام ديال المكسرات اللي عندكم متوفر. عندي هنايا نعمل الزريعه ديال القرع، كركاع، اللوز عندي اللوز مقطع صغير، وعاد اللوز كونكاسي. هادو كاملين يكونوا المهم شبروا مقيله وهادي وسخنوهم شويش في المقله، ما تحمروهمش بزاف وصافي. نبداو على بركه الله. غادي نطرب هاد البيضات. غادي نكب السكر، قبيصه ديال الملح ومغروفه ديال لافاني، بوشور د واحد الليمونه، ونعاود نقرب من الاخر. دابا غادي نكب الزيت بشويش غادي نزيد الجبن التفاح، غادي نزيد غير النص ديالو. دابا غادي نكب الطحين من الاحسن نغربلوه. الطحين غنعملو كامل 2 كيسان ونص، 250 غرام. غنخلي واحد المغروفه غادي نعملها على هاد المكسرات. هادو كنعملهم الطحين باش ملي كنكبوهم في الخليط ما كيهودوش ينتحت. صافي نحرك. دابا غادي نزيد هاد المكسرات
الجبن، واذا ما كانش عندكم تقدروا تعملوا نص كاس ديال الحليب. صافي خليت كيجي على هذا الشكل هذا، وهذا القوام ديالو. عندي هذا التفاح هذا اللي بقى لي، غادي نكب فيه واحد نص مغروفه ديال القرفه وغنحركو. بغيتو تعملوا له حتى السكر بني عملوا له، انا ما خصنيش يجي حلو بزاف، صافي نكتفي غير بالقرفه بوحديتها. صافي عندي هاد المول هذا دهنته بالزبده وفرشت له الورق ديال الطبخ من تحت ورشيته بالطحين. دابا غادي نكب النص ديال هذا الخليط هذا ديال اللي عدلت، وغادي نكب هذا التفاح هذا اللي عندي. وغادي نكمل على هذا الخليط، نزيد نكبو فوق منه اللي بقى لي. حاولوا تغطيو ديك التفاح كامل، غطيوه. الفران عندي كيسخن على 170 درجه، شعلته من فوق ومن تحت. دابا كيكه بغيتو تخليوها غير هيدا، ما تعملوا فوق منها حتى شي حاجه، اولا بغيتو تعملوا فوق منها مكسرات، انا غنعمل فيها واحد جوج ديال المكسرات فوق منها. غادي نعمل لها على الوجه مكسرات نفسهم اللي عندي، اللي عملت لهم في العجينه. هذه زدت لها شويش ديال البيستاش. دابا غادي ندخلها على الفران ساعه الا ربع، 45 دقيقه على الغاز مشعول على 150 درجه. نقصوا له الغاز، شيلوا لها غير من تحت حتى تقرب الطيب، وديك الساعه شعلوها من فوق باش تحمر. صافي هي الطيب ورجعنا عندكم. صافي انا خرجتها من الفران. دابا نقلبها، هي باقا سخونه. نحيد لها هكا قطعها معكم. بسم الله. هي باقا شويش سخونه. ثم خليوها تبرد، هي باقا طيبه. باش كتجي
كتجي مزيونه ومعلكه من داخل. ديك التفاح اللي هادي ما كيجيش كيجي باين. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اللي ماجي. مع السلامه.